السلام عليكم الخوت، تحياتي للجميع. نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. المهم اخوتي، في هذا الفيديو ما غاديش نطول عليكم. غادي نهضر على توفيتو، توفيتو اللي تفرش بالافلام والمسلسلات، اللي هو طليق اخت هيام ستار. المهم عملت واحد الفيديو في الصباح ودخل كيعلق، دخل كيقول لي ديها في كا وهادي. المهم شوفوا توفيتو، انا نخليكم اخوتي السكرينات باش تشوفوا، نخليكم هنا السكرينات باش تشوفوا التعاليق ديال توفيتو. سمعني يا توفيتو، شوف ديك الوقت اللي غتضيعو معايا باش تدخل عندي انا وتكتب لي التعاليق، مشي خلص النفقة نولادك. انا ما غنعايرك ما نسبك ما والو، انا عليا بالاحترام نقول لك اللي كاين، فهمتيني؟ هاد الوقت اللي كتضيعو وتقطع المقاطع وتجيب المقاطع ديال طوفيطا وتنزلو من عندك وهادي سير صرف على ولادك وخلص 3 المليون اللي عليك ديال النفقة، وانت كتقول انك واحد الطليق، واحد الانسان ميسور وعندك الفلوس، الله يسهل عليك الله يزيدك. ولكن ملي انت عندك الفلوس وانسان ميسور، سير صرف على ولادك. هذه نصيحة ليك، هذوك راه ولادك بجوج بكم ولدتو ديك الولاد انت وطوفيطا، اذا خصكم بجوج بكم تحملوا المسؤولية ديال ولادكم. اما بالنسبة للموضوع ديالكم، ماشي حنا اللي مشينا دقينا عليكم وخرجنا الموضوع، نتوما اللي طلعتوا بالموضوع ديالكم في اليوتيوب. حنا كنناقشوا الموضوع اللي كيخرج لليوتيوب، نتوما اللي طلعتوا للمنصات، نتوما اللي خرجتوا الموضوع ديالكم، حنا كنناقشوه. بالنا بان ديك الشيء كامل افلام ومسلسلات، راه حنا خرجنا قلنا ودي كلشي افلام. شنو بغيتو نخرجوا نطبلوا لكم ولا؟ كلشي افلام وكذوب على عباد الله من الاخر. اولا ضراتك ديك الكلمة، ضراتكم ياك ديك الكلمة ديال شكون هو راس الحربة اللي كيعطي الخطط في الكواليس، ضراتكم ديك الكلمة وصيفطتو لي انا التعليق باش يكتب لي جوج كلمات في التعاليق زعما يستفزني. ها انا ما نتعاطاش معاه، انا يمشي يصرف على ولادو، انا بغيت له غير مصلحته، انا بغيت غير المصلحة ديالو، يمشي يخلص النفقة اللي عليه. علاش هو طامع في طوفيطه تنزلو على النفقة؟ علاش؟ هو انسان ميسور، اعطيها المستحقات ديالها من الاخر. المهم اخوتي ما بغيتش نطول بزاف في هذا الفيديو، دابا نعملو شي live. يلا اخوتي انا نخليكم السكرينات ديال التعليق. تحياتي لكم، مع السلامة.